الام بي يو الاي اي بوست اللي بيدعم معاك كل ادوات الذكاء الاصطناعي، ومعالج الالترا 7 اللي بسرعه 7467. بص، المره دي مش جاي اصور لك جهاز، انا جاي اشاركك المتعه التكنولوجيه او متعه التك او متعه ان انت دايما تقدر تجيب الحاجات الاخيره. طبعا انت كله شغال ديل بريسيشن 55 50 و60 و70، لا بس الجديد هنا مختلف. ديل بريسيشن 5690. اول حاجه الالترا 9 مع الانتل ارك مع الكارت شاشه انفيديا الجديد الار تي اكس الاي دي اي 8 جيجا مع شكل جديد للجهاز مع كل التفاصيل دي كلها. تعال الاول بس كده نستمتع بشكل الجهاز. طبعا الابعاد الجديده دلوقتي بقت 16 انش زي ما انت شايف. حاله الجهاز طبعا جهاز جديد، هو جهاز انتاج السنه اللي فاتت، فاحنا مش بنتكلم في حاجه بعيده. طبعا جهاز مميز جدا. وحده التبريد، السمك بتاعه دلوقتي اختلف، تفاصيل بتاعه الواي فاي 6 والانتنه التايب سي 165 واط، طبعا ما بقاش فيه 130 دلوقتي. هنا طبعا بقى فيه الاتش دي ام اي مع التايب سي، واللي دايما كان الناس كانت بتشتكي ان انت في الفئه الخامسه او سيريس 5 مش ما فيش موجود الاتش دي ام اي. يا دوب دلوقتي السمك على قد الاتش دي ام اي بس، مع الاثنين تايب سي ستاندرد بورت 4. لوجو ديل زي ما هو، ديل بريسيشن 5690 اعلى اصدارات ديل بريسيشن، وافضل حاجه دلوقتي متاحه في السوق والحمد لله بشكل حصري. طبعا بقى كل اللي انت هتتكلم عليه بقى، سواء بقى الامبت لايت، سواء الفيس اي دي او الهالو ويندوز، او حتى وجود الاثنين مايك عشان كمان الزوم ميتنج والنويز كانسليشن. تعالى بقى اكلمك بقى على التيست والفور مارك عشان تشوف قد ايه درجات الحراره هنا ثابته. انا بس بكلمك على، خليني بس اجيب لك المواصفات الاول قبل ما نخش على التيست وتشوف معايا امكانيات الجهاز قد ايه. الموضوع فعلا مختلف تماما عن اي حاجه ممكن نتكلم فيها. طبعا الام بي يو اول ما فتحنا طبعا الام بي يو الاي اي بوست اللي بيدعم معاك كل ادوات الذكاء الاصطناعي والانترناشونال انتليجنس، كل الحاجات اللي انت ممكن تبقى محتاجها. معالج الالترا 7 اللي بيجي ب 24 ميجا للكاش و22 ثريد و16 كور 3.8 جيجا هرتز. طبعا ده غير التربو بوست، بس الاهم من كل ده الرامات كمان ال 32 الدي دي ار 5 اللي بسرعه 7467 تقريبا، دي اسرع رامات ممكن تلاقيها. الار تي اكس ال 2000 الاي دي اي، طبعا دي النسخه الجديده والمحدثه والمحسنه بشكل كبير اللي معاك بشكل فعلي 8 جيجا هرتز اب طول 16. فكل الامكانيات دي كلها مع الهارد الاس اس دي ال 512 طبعا نقدر نعمل ابجريد لكل ده. فانت بتتكلم على جهاز جبار. تعالى بقى نشوف التيست، هل الارقام دي معكوسه معانا في الفور مارك وفي برنامج البنش مارك. طبعا انت هنا في التيست ده معروف جدا، انت بتقيس الفريمات وبتقيس درجه الحراره للسي بي يو والجي بي يو، بتشوف هل هيبقى في ثروتلنج للاداء ولا بيبقى الموضوع عامل ازاي. فكل حاجه بتتجرب هنا بشكل مثالي عشان فعلا نقدر نتاكد ونبقى عندنا جوده وثقه كامله للعميل بتاعنا. بنحترم العميل بتاعنا بشكل كبير في كل شيء، من اول اختيار الجهاز لاختيار كمان مواصفاته للجوده بتاعته، والضمان سنه اللي بنقدمه لك على الجهاز ضمان حقيقي وفعلي. زي ما انت شايف هنا درجات الحراره بدات تعلى، 53 درجه حراره الجي بي يو، 48 السي بي يو. كل الكلام ده كله متراجع ومتاكد منه اكتر من مره. طبعا هتاخد بالك هنا بعد شويه من الشغل هتبدا تلاحظ درجات الحراره هنا بقت 49 و55. طبعا دي درجات حراره معقوله جدا لجهاز زي ده بالاستخدام دي كلها، ونقدر نوصل لحد 80 درجه. فكل ده متجرب، كل ده متراجع بشكل كبير، ضمان حقيقي، ضمان سنه من منتج ستور. مش بس الاجهزه دي، افضل اجهزه ورك ستيشن سواء البريسيشن او حتى الاتش بي زد بوك، كمان لينوفو سينك باد. تاكد ان انت دايما عارفين ان انت بتختار جهاز زي ده، ده مش جهاز عادي، ده جهاز مصمم لشغل معين، يعتبر استثمار حقيقي لشغلك ولراحتك، وكمان يقدر يطلع لك كل النتائج اللي انت محتاجها. فسواء كان دي البريسيشن سيريس 5 او سيريس 7، الحمد لله عندنا تشكيله كبيره جدا. سيب بس كومنت من على الريل او على الفيديو، هنبعت لك البرايس ليست كلها موجود فيها الاسعار، متوضح فيها المواصفات. ما تتعبش نفسك، هبعت لك لسته كامله فيها كل التفاصيل عشان تعرف قد ايه احنا لازم نحترم عملنا. كل الاسعار متوضحه، مواصفاتها بالاسعار. الحمد لله بفضل الله الفتره الاخيره اسعارنا ممتازه جدا مع الجوده والحاله اللي بنقدمها. 36 نص ميل وقايد ارض الجولف في مدينه نصر.